الجزء الرابع والأخير من حصة الهدرة فوت. نواصل الحديث والآن نتحدث عن حدث الأسبوع وما حدث في الأقسام السفلى قسم الهواة وأيضا ما بين الرابطات، ولكن بعد جنكل. أنا كنت هات عن الجنجل، لكن هذه الصور التي كانت في لقاء عزازقة مع الصاص مع الملعب الإفريقي لسطيف خلال نهاية هذا الأسبوع. يعني في عزازقة كانت اعتداءات على الحكام، يعني صارت ولا يعني شفنا سكيك دا وقيلات في أرزي وبدلوا في لي كولوار في لي جوار. نعم، وايضا صارت لا مونطان حي الجبل مع رائد القبه، وايضا فاروق بالقايد صارت مع بني دوله والخضريه. رضا ما تام الان هذه لازم عقوبات ردعيه، هذه لازم اقصاء الفريق هذا مدى الحياه. انا سي الواحد يكون كان يعني شو مهدي قاسم. هذه مهدي قاسم، انت اللي لعبت اونيفو في المحترف وذوك راك في لاماتور مع اتحاد البليده، اسكو ضربوه تضربتوا هكا في وسارة هكا شغل لا بوليس قاعدين يشوفوا والشعب يدخل في الاستاد وسلك نتايا هرب. بس دوك ولات كما يقولوا الحياه تاع لي جوار راهي دونجي، راهي في الخطر تاعها. ماشي ميم سا دون بلو انفي. كيفاش تروح دوموندي سي با نوفو هذه، لكن سي با نوفو باش لا بصح فاروق في لاماتور في البروفيسيونيل. وي ماشي كيف مي سي با نوفو الفوق يضربوا. اسمع دي كيفاش بالك ما كاينش سيكوريتي. انا ضربنا في ديد، ضربنا في حجو، ضربنا في اسمه في لازمو، لكن دوك رانا في 2020 و 2015 ماشي كيف 5 سنين الناس تتطور، الناس يديفلوبا، كانت الانترنت، كاين ويفي، كاين كلش. لكن ما دي بالك ما كاش عليها الانظار يسمى باش الناس ما تشوفهاش، ما كاش لي كاميرا، ما كاش الناس اللي تتبع بالك هذا الشيء اللي يصرف في لاماتور. كاش لي كاميرا، ما كاش لا تيليفزيون، يا بوكو دو شوز. لي ستاد سي با دي ستاد سيكوريزي ميم هومولوغي. هاد المسؤولين تاع الفرق هذو مادامهم على بالهم باللي ما كانش يعني اقصاءات ردعيه راح يبقى هكذا. لازم تضرب يد من حديد. شوف يا اخي رضا انا نشوفوا اليوم نشوفوا حياه اللاعبين في خطر، حياه المناصرين، حياه الحكام. هذا الفرق هذو ما يملا على لا ليغ اماتور، هذه لازم تحبسوا مينيموم 10 سنين. فهمتني؟ لما لا مدى الحياه. انا نقولها لك مادام يا لامبونيتي ناس تتضرب ونورمال ويخرجوا الحكام. بس راهو عقوبات، كاين عقوبات من داك. اوريزمون مساكن عندي لي زاربيت راك شفتهم كيفاش اللي كاين الحكم، كاين هذا الطاقم التحكيم يعني راح يرفع دعوى قضائيه لو كان يخلينا رشيد نشوفوا على رئيس فريق عزازقة بعد الاتهامات، يعني حتى صرح انهم طلبوا رشوه وما غير ذلك. على ذلك رؤساء الفرق عندهم من مافيا اللي تخدم لهم، فهمتني؟ كل فرق عندهم من مافيا اللي تخدم لهم، هذا هو اللي وخالصين بها. انا ما نضربكش كرئيس فريق، ولكن كاين بدات يجيبوا ناس باش يضربهم. هذا هو يفو دي سانكسيون سيفير. لازم مينيموم 10 سنين هذا اقصاء تاع الفرق هذو باش تكون تمد العبره لفرق اخرين. لعبت انت تقصيه شهرين راح تعاود يولي العنف. هذه هي يفو افوار دو كوراج، ولكن فور افوار دو كوراج ما لازمش تكون ماكل تبن. صح، فهمتني؟ باش تخاف منه. لا هذه يضحك. باش ما نكذبوش على الناس، سي دي شوز كي اريف بارتو، ميم في البرازيل، في الارجنتين تلقى هاد العفايس. بصح تما شغل تما كاين شغل كرة القدم تاعهم تما شابه جميله تغطي لك هاد الاشياء. حنا شغل ما بقاش والو. شغل حنا نهضروا قبل عندنا 6 سوايع نهضروا على البطوله المحترفه، نقولوا النيفو ما كانش تشوف لتحت، زيد تشوف تقول تغيضك تقول ما. حنا البروبليم سي كو حنا عندنا المحبين كرة القدم اللي زالجا يحبوا كرة القدم. الانديه لتحتها بليده كان دي ميلي سوبورتر يتبعوا ميم 3 ديفيزيون. شفنا غير كيما لي ديربي تاع باش انا مولود باتنا ولا
الناس يحبوا كره القدم، يحبوا الانديه تاعهم. لكن نحبوا كره القدم مهدي ضحك وما نشوفوش هذا الصور. هادو يصراو المشاكل اللي يصراو. المشكل كيما قال لك العقوبه. يعاود يرجع لنا المخرج تشوف هذا الفيديو هذا. شفناه. المشكل كيما قال لك لازم عقوبه، لازم تعرف شكون تعاقب ثاني، ماشي تعاقب برك هكذاك. حبك اليوم كيما صح هذا الحاكم قاسم مهدي، هذا الحاكم ثاني عنده ولادو، عنده عائلته. قال بلي 5 سنين اليوم ما تبدلش حاجه. اليوم عندك كاميرا صغيره هكذا تحطها هنا، تحط كاميرا تقدر واش كاين كوميسير دو ماتش ولا ان بتي ريسبونسابل، تحط كاميرا صغيره تقدر تعس بهذيك تخدم بعد واش يصرى تعس. لازم حنا دو اورغانيز ميم في الاماتور 3 ديفيزيون 4 ديفيزيون تقدر تدعس مليح واش صرا واش كاين، تعاود تشوف الصور وتعاقب هذا اللاعب هذا ديريجون هذايا. ça il faut de l'organisation. ما جبت n'importe qui يدخل في الستاد. الناس يعطوا لهم دي باج تاع يعطوا لهم سيدي لي ديريجون، الناس يدخلوهم لا مي كورونت، يلبس لك لو جيلي هذاك انت تجي جايز. حنا صرات لنا يجي جايز يقول لك كلام ماشي مليح دي فوا حاشاك يبزق عليك وتضربنا. هذه انا نقول لك الفوق، انا نقول لك الفوق نقول تحت. انا ما خصنا فاروق معطل درك راهي هذا العام القانون الجديد تاع المنافسه اللي تغير، راح نشوفوا فرق 7 6. انا ما شوف انا ما نقدرش فرق اللي يطلعوا تحرم الفريق. مي اللاعب اللي يدير ولا المسؤول اللي يدير هذاك نحبسه، هذاك يروح راضي. مي لو كلوب باسكو كاين محبين تاع الكلوب هذاك ما تقديش تراضي الكلوب. كاين ناس مربيين وناس كذا. مي لو جوار ولا لو ديريجون ولا هذاك سيبورتور كيتحكموا هذاك يا ترى الفوتبال كي تراديا ولا ضرب وين لازم تكون سيرتيفيكا من عند هذا اللي تنضرب بوليس ولا كاين لا جوستيس يجوز ما من الحبس عليها. صح. هذه هي من الفوق، ماشي حاجه اللي قال هذه لازم لها تكنولوجي ولا ضمير تاعك يكون مليح. تكون عندك ضميرك ما فيهاش تكنولوجيا، لازم تضرب هكذا باش تعرف. في ستاد كيما هذا باين مهدي شكون تدي شكون كذا. قال والمسؤول هذا شكون اللي خلى هذا المسؤول الله ما يكون لو ديليغي يحصل بها باسكو انت الماتش تاع زازكا هذا كانوا محافظين للقاء. لو ديليغي خدمته سي كوا سي لا مان كورونت، هو يعرف شكون يكون. شكون يديروا زوج دوك ولا يديروا واحد يراقب الحكم وواحد يراقب هذا كاع اللي تيدخل فيها. هادو كاع الناس حاسب اللي كل محافظ شرطه ولا كان تماك كاع هذه ما نحاسبش انا غير هذاك اللي ضرب او مع سخانه ضرب عنده عقوبه ديالو. مي مقبل شكون قال لك انت هذاك سيبورت سيرتو لا كان داخل لا ميكورونت كان خلينا هذاك اللي صوتي باين حسابه، بصح اللي يكون داخل جي جايز ويضربك اغريسيون. انا شفناه حنا صرات لنا في لازمو مع حسين اشيو الكاميرا حكمتها ماشي ما قالش. انا شفنا هو الصرا وكذا. هذه سي بارتو الفوق لتحت. تقول لي انت يا لاماتور نو كي تلحق وين تزيار يتغلق كذا يضربوا الديريجون، يتضرب الاربيت، يتضرب الجوار، يتضرب السيبورتور. وما بالك سيبورتور اللي يجي مسكين يدير 200 كيلومتر 300 كيلومتر يلحق لتما يكسروا لوطوموبيل تما ما هذا سيد لاكريس. وهذه حاجه ما يلحقش. كاين اللي ما يوليش لدارهم، كاين اللي بعد شويه يروح للسبيطار. هذه لازم نحبسوها. لازم قوانين صارمه واللي يغلط يخلص اللي يغلط يخلص اللي باش نقضيو على الامور، لانه صح حقيقه شيء مؤسف ما نشاهده ما يحدث في ملاعبنا. قاسم مهدي، نتكلموا شويه على فريق اتحاد البوليده. الفريق هذا راح يلعب لاكسيسيون هذا العام، كيفاش راهي الاجواء مع خاصه مع المدرب سمير حوحو، كيفاش راهي لو ريزولتا؟ لي ريزولتا ملي جا لونترينور جديد اون فا دير كو هو كاين نتمنى بيان سور باسكو سي ان انترينور جونتي ريسبكتوي يعرف مليح خدمته. Donc ouais, il est venu في l'équipe اللي فيها بزاف les jeunes ou un club اللي ça fait 2 ans il est en difficulté. Bien sûr l'objectif est l'accession و je pense باللي راهو مع l'adjoint اللي هو كان معنا في الديبي de saison اللي هو يعاون فيه. و c'est pas facile d'avoir un effectif qu'avec des jeunes, c'est très difficile ou surtout في le niveau تاع l'amateur parce que c'est très dur, les matchs sont très difficiles. جاب لي ربي انا ماتش تاع l'amateur plus difficile que première division. ما عندكش même pas l'espace باش تلعب. les stades ils sont très petits, c'est difficile. mais واش نقول لك بليده c'est un grand club. بليده نورمالمون ما عندوش كاع بلاصتو هنا. لكن فيها تخلط بزاف مهدي. جو سي با انا ما جو سي با انا جو سي الشيء هذا اللي ما خلاش ديماري ويكون ماشي خلاط لي في صح au niveau des dirigeants. كل عام بريزيدون tous les 6 mois président on bat tous les 2 mois هكا و même انا اللي غير داك في ليكليب في الكلوب هذايا
On a vu par exemple un derby là مع بوفاريك il y a بوفاريك. 15 jours تشوف un stade في بليده archi comble يحبوا l'équipe تاعهم و c'est un club qui doit pas être là. صح عيب C'est un عيب club. البلاصه اللي راهو فيها. Eh bien, c'est un club qui doit jouer tout le temps en première Après, c'est pas division. باك تلعب ديربي مع بوفاريك ستاد بلان 30 000 بيرسون عباك بهذا باك البيدجي تاع العام صح هذا باك تو في باي اون برينسيپ دون اون لوجيك نورمال بهذه باك تاع البيدجي تاع العام خلاص عندك ولا تاع عامين كاع في لاماتور. L'amateur, tu peux gérer. Mais tu sais pas où est-ce que ça va واش نقول لك واش يخص دوك قاسم مهدي. rien دوكا l'entraîneur جا هو ça fait دوكا 3 semaines من ولا un mois راهو معنا وشاف دوكا les défauts et les qualités de l'équipe. C'est pas facile. L'amateur فيه بزاف صوالح. Où je pense بلي حنايا actuellement on a un problème au niveau de la direction, on sait même plus شكون راهو شكون. ما بالكمش Donc صح. رايحين بالستاف تكنيك ولي جوار في لي ماتش برا و سي رايح لا مونتاني وحدك رايح العين وساره لا ديغ فوا واحد ما قريب قتلونا ديريجونت وتحب ولا تكره فاروق في النيفو هذا tu en as besoin بيان سور. tu en as besoin donc حنايا واش نتمناو انا bon je suis en fin de carrière et je suis resté parce que c'est un club شغل اللي طيحت معاه c'est comme si j'avais envie de على هذيك حبيت تريح معاه باش تطلعوا. ايه ومن بعد كاين اللي نردوا موان باش لبلاصتو. يطلعوا. هنا سي المشكل. ديفيسيل سي ديفيسيل كيفاش انت لي كلوب كيما قال مشي مات في بريمير ديفيزيون ما يعاوني وتحب في l'amateur سي encore plus difficile même si c'est pas les mêmes salaires et mais Blida c'est pas un club qui est à sa place ça fait mal au cœur parce que نقول لك grande ville, c'est grand club. c'est une grande ville انت تشوف الاربعه deuxième division وتشوف Blida في l'amateur c'est pas normal. نشوف صح شوف شيخ خذ سور لاماتور نشوف بارادو نهار كانوا تروزيم طاحوا تروزيم ديفيزيون كان هذاك العام بداو يلونسيو تما لي جون كان فيهم من 70 اي تو العام الاول سيتي تري بيان في ستادهم بليده a une qualité de jeunes exceptionnelle. انا راني معاهم كل يوم و il y a de plus en plus de jeunes في l'effectif. l'année passée عندهم دو جوار راحوا ماشي قتال عيسى الباي في البرج الهواري في النبا عندهم شوف فاروق عندهم une qualité de jeunes نقول لك exceptionnelle وما تقوليش بلي جون اللي يلعب في البريمير ديفيزيون سي با ريان دوك واحد جون في لاماتور ديرو سي الميم نيفو صح. بوفاريك خرجوا مولوديا سي با لي ميم موان بوفاريك خرجت مولوديا خرجت لامسيو صح وراه في لاماتور. انا جي بالي البارح بالك مع التجار قال لي عندنا نافون سونتر او وليد برج ملايل سقسيتو قال لي جامي قال لي لعبت انا قال لي جامي شتا نافون سونتر كيما هذا اسمع كاين يا لا كاليتي قال لي هذاك لافون قال لي انا لعبت بريمير ديفيزيون كومبيان قال لي جامي شتا نافون سونتر كيما هذا قال لي فيزيكمون تكنيكمون ميم حنا يا با ديفيرونس ما كاش رضا واش انا نقول الناس كل تحب تخدم رضا يسقام لك ايكيب تقام لك 10 ملاير شوف بوسليو اللي ماركا اليوم من جابوه تهبط مهدي بوسليو جابهم 7 ولا 6 ريجيونال مهدي تهبط غير هنا لتحت لو كان الناس تجي تخدم بلا نقولوا زعما واش عندك انت لا ريزيرف ولا تروح تجيب ان بيجي تاع 5 مليار دير اون ايكيب 5 مليار دير اون بون ايكيب بصح لازم الناس اللي يكونوا معاك لازم يكونوا ناس ويخلوا ليكيب هذه تخدم. حنا قلت لك لو بروبليم الاسم بدلها سطيف عطي لها مقرا بهذه ليكيب كيفاش يخدموا اليز رضا باسكو يقول لك هذه لونطونت لا وحنا لا بدلها الاسم هذيك هي لا بريسيون اللي راهي في الفيديو بدلها. علاش بارادو يلعبوا اليز بارادو كان غدوه بارادو عطي لها بوبليك تاع مولوديا بزاف شي كيما راه دراهم ولا يزيدوا ان شاء الله دراهم ما يقدرش غدوه يقول له انا بالسيف عليك ندي انا ما نحوش بيع لي بن 70 ولا حنا ما عندوش العقليه هذه. انت سي باز ان كلوب فورماتور ان كلوب اللي عندك 2 كوب دافريك 3 كوب دافريك 4 كوب دافريك ماشي ميم هذه سا سباس بارتو مهدي ولا ني غلط. يا دي كلوب اون اوروب ان كلوب فورماتور لو هافر ولا نونت ولا سي دي كلوب فورماتور ما تسمحش كاع بهم راهو تحت ميليو طابلو راهو كذا مي عندهم دي جو نص ليكيب دو فرونس جوار خارجين هادو كان هادو سي دي كلوب فورماتور مي البي اس جي مارسيل تافي مارسيل يخسروا ماتش الناس يهبطوا لهم تاع الوافر يفرح كي عنده جوار خرجوا من السونتر فورماسيون شوف فاروق حنا سي سكي سباس في لاماتور باغ اكزومبل نعطيك اكزومبل حنا البارح اونطرينينا درنا ان فو با في ستادنا مع قليعه جاو تري بيان وهضروا معنا وكي تهضر معاهم هما يتمت لا بريسيون تاع بليده parce que c'est normal الشعب او سيبورتر انترينور دو اس ام بليده c'est un grand club هو مسكين ماذا به يشوف الكلوب تاعو يولي لبلاصتو دوك انت يا بصح الشعب كي تقول له باللي راح نطلعوا بصح
بالهضره سي فاسيل. دوك انت يا بلان ديتاي لازم تدخل داخل باش تدخل داخل باش تعرف. انا كي يجوا يهضروا معاه وتفهمهم باللي دي بتي ديتاي صغار كي اون غروند امبورطونس في الفوتبول. دوك انت ان ستاف ميديكال كي ترافاي سي لا ريان بور ترافاي كيفاش يخدم؟ يبا با ترافاي ها سي لا بريوريتي. دوك انت حنا هادوما الناس جاوا البارح وسي دي جون اللي يحبوا الكلوب وماذا بينا نردوا لها بلاصه تاع هذا الكلوب مي فهمناهم باللي il faut aller doucement parce que y a pas tout qui fonctionne pour qu'on aille dans ce sens là. والمدرب والمدربين تاعنا ils travaillent comme des professionnels ان شاء الله. نتمنوا لهم ان شاء الله. كي تكلم على ستاف ميديكال كنت كي نسمعوا باللي كاين 35% فهمت فقر الدم هذا تدخل لازم تدخل تاع وزاره الصحه. صحيح. هنا راهو على بالك سي ان دونجي بور لي جوار او مش تدخل تاع الفيدراليه. هنا لازم وزاره الصحه تدخل تحبس هذا رضا مهتم. لازم موضوع واحد اخر حصه واحده اخرى. هذا شيء خطير باش صار يعني في النخبه الفوق. صح باش نروحوا شويه للمحترفين شويه نبدلوا شويه الموضوع. رضا مهتم نتحدثوا شويه على محترف المنتخب الوطني خاصه مع مهدي ضحاك معنا هنا ولعب له بجاهزيه تاع كل لاعبين قبل موقعة يعني زيمبابوي اللي مقررة يوم 31 من شهر مارس. مهدي ضحاك شفناك اليوم يعني في مقال مع في ديزات فوت تحدثت عن حراس المرمى، تحدثت عن بولحي، تحدثت عن دوخة، تحدثت عن أوكيجا. يعني تقريبا حسب الإحصائيات أوكيجا راهو في فورمة أحسن مع فريقه. يعني كان لاعب الشهر في ميتس يعني تخلي تنافس قوي وكبير في المنتخب الوطني خلال المباريات المقبلة، خلال الاستحقاقات المقبلة، خاصة أن التحديات كاينه للمنتخب الوطني. شوف كنشوفوا المستوى بين ان زوج حراس راهم في الدوري السعودي وان حارس راهو في الدوري الفرنسي. شوف هذا تقول هو اللي راهو يعني لعب في النيفو اعلى، ولكن لعبنا بالفريق الوطني. المبولحي ورئيس بولحي هو رقم واحد عنده 10 سنوات راهو في الفريق الوطني. راهو اليوم عنده واقع 70 مباراه واقع. عندنا بزاف ما كانش عندنا حارس في مده طويله هكذا. يمكن راهو اليوم راهو كيما بكري كنا نقول نهضروا على سرباح ولا دريد. يعني شفنا حتى بدون فريق وكان في متألق. اكزاكتومون الان راهو حتى ولا راهو في الفريق تاعو هذا العام ماهمش يديروا موسم كبير يعني راهو شويه ولكن راهو اساسي، لاعب اساسي. احنا هذا واش نطلبوا من الحارس وجاب لي ربي المدرب الوطني ما عادش يبدل يعني اللاعب حتى في الفريق. بالك في الفريق اختيار ثاني تاع اللاعبين حراس بارتو سي مونديال. دوك تشوف انت باير تاع الالمان تاع الباير اسمه نير وستايغن تاع البارسا لو نيفو تاع الاخر مي توجور كاين كيما يقول لك لا بريزونس تاع ان غارديان بوت بلونسيانتي ديالو بالاخر بالاكسبيريونس ديالو. باك ان غارديان سي 50% سي لوي سي لا ديفونس. ونعرفوا بلي بولحي لو جوا ساج لو جوا لي لو ميساج ديالو يلحق كذا. وكي تشوف لو نيفو ديالو وكان لو نيفو ديالو فريمون يهبط هنا يقدر يكون ان شونجمون. مي دوك السعوديه ولا مازال النيفو ديالو. شوف فاروق بولحي عنده نوتر موتيفاسيون كي يجي الفريق الوطني. عنده نوتر موتيفاسيون سي بسيكولوجيك. يستحس بروحه باللي هو يعني 50% من الفريق الوطني وشفناه في كاس افريقيا. وهذا دافع بسيكولوجي يعني كبير جدا للحارس مرمى بالخبره تاعو. مليح كي تلقى ان غارديان اللي يكون اليز ان غارديان كي يكون ليدر في une équipe parce qu'il y a des gardiens très bons gardiens mais le gardien timide وكذا. مي بولحي عنده هذيك الشخصيه وسي لوي لو باترون. محرز نعرفوا محرز سي لو جوال مي لو غارديان كي ينتقم بولحي بالك مهدي راويح كي ينتقم بولحي الناس كاع تسمع له وتصبر هذا غير داخل البيت. هذا الفيسيال ثقه حب يقول باللي البوا ديالو البوز في ليكيب. بصح كاين حاجه اخرى سي في لو شوا تاع لو سيليكسيونير ياخذ 3 غارديان. كاين كيفاش كومون في بور با كي دو بروبليم عندك اسكو تجيب كونكورون باش يلزموا واحد يقعد توجور موتيفي ولا تجيب دي جوار اللي يقبلوا لو بوست دو دوزيام. بون حنا عندنا كي جا جديد شويه راهو سي كي تري بون راهو يحوس. بصح حنا ما بانش شكون دوزيام. اسكو دوخا اسكو دوخا قابل لو بوست دو دوزيام. باسكو نشوف بلي كان من قبل كان زماموش كان ما قبلش البوست تاع دوزيام. كان سورتو هذا كان جا في واحد الوقت وين بولحي ما كانش يلعب في الفريق تاعو
زعما كان يقول انا ماذا بيا نلعب هذيك هذيك دونك هذا سي لو شوا تاع لو سيليكسيون تاعي سي هذه باش فير ان جروب سي كومبليكي دو تروفي لو كيفاش تخير اللاعبين بور المومون عندنا هادو الثلاثه عندنا بولحي نيميرو 1 وعندنا وراه عندنا دوخا وكيجار راهم يسيو مهدي ضحك عودة محمد فارس أيضا للتدريبات راح تعطي حلول أخرى ممكن نشاهدوه في تربص المقبل. عندنا مشكل في الاجانب خاصة وعندنا الجهة اليسرى عندنا الجهة اليسرى عندنا اسمه سبعيني او حابس سبعيني له هذا رجع مصاب. كان مصاب دار بون بدل الفريق جاب فريق جديد مع الاول ما كانش صعيبه من بعد لقى روحو دخلت احسن لاعب في ماتشات الطباخ لا يتلعب يعني الدور ماركي كونتر لو بايرن يتلعب لي بريمير رول في البوندسليغا كان بليسي راه مولي فارس كيف 6 شهور مولي من جهه الاخرى عندنا عطال راهو بليسي دونك عندنا مشاكل في ولا بليسي سو لي كوتي دونك نا بروبليم دونك مازال شهر باش نلعبوا يمكن يولي يعني بن سبعيني في الفريق تاعو يكون شتي راهو يدير راهو في دي بون ماتش في ليسبيرونس ممكن نشوفوه في بيان سور باسكو il était déjà كان في لا ليست كذا مي علاش دوك ولا ما عندكش خيار اخر لازم شتي اللي راهو ريغولي في الكلوب ديالو والانسان اللي يعرف دوما الفريق الوطني دخل 2 ستاج معاهم ولا 3 ستاج وبالماضي يعرف كذا ان شاء الله نتمنى ما عندناش هادو مقابلات نقولوا عندنا مقابلات معاهم مع زيمبابوي اللي حنا رانا تاهلنا تما يقدر ولا كان ايفاليسي يعطي له شونس بيان سور في ماتش كيما هذايا لو جوار يكون بلي زاليز. قاسم مهدي نتحدثوا على لاطاك نتحدثوا على سليماني اللي راهو في فورمه مليحه راهو لاباس يعني راهو مسجل 9 أهداف مع 7 تمريرات والمقابل الاصابه تاع سوداني يعني هنا حلول اخرى بالنسبه للكوتش جمال بالبختي. بون انا جو بونس بلي لونترينور تاع ليكيب ناسيونال جو بونس بلي لو كان الحق لشي هدايا سيك عنده ديجا اون فورمول في راسو عنده برح ما كيف بصح هو دوكا هو il a pratiquement 11 de départ qui va pas changer. Il a raison parce qu'il a fait la bonne stratégie, il a fait la stabilité. C'est vrai que Slimani revient très en forme. Franchement, il m'impressionne à chaque match. Il n'y a pas que lui. Delors qui marque pratiquement à chaque fois. Montpellier. Bounedjah c'est titulaire. Mais on a vu plusieurs fois. C'est pas un entraîneur qui ferme la porte. C'est un entraîneur qui peut changer de système, qui peut associer Bounedjah à Slimani, et qui peut associer Delors. On a vu associer Delors à Slimani, qui peut avoir une baisse de forme Bounedjah. On a vu plusieurs fois la Coupe d'Afrique, plusieurs variantes. L'essentiel, c'est d'avoir de la qualité sur le plan offensif. Et je pense que aujourd'hui, Fdzer, qui a un Bounedjah, Slimani, ou Delors, ou Soudani, c'est déjà bien. C'est déjà des attaquants de valeur. En plus de ça, les côtés, avec Mahrez, avec des joueurs de qualité qui Ben Nasser, qui joue Milan. Je pense que déjà, pour moi, Belmadi, quand il a gagné l'équipe nationale, il a fait le West parce qu'il a trouvé la bonne formule. Pour moi, c'est la formule qui a fonctionné. Guedioura, Ben Nasser et Fegouli, il a donné le champ libre à Ben Nasser et Fegouli qui apporte beaucoup offensivement et il a laissé quelqu'un qui casse tout. Et je pense que c'est cette formule-là qui a ouvert les portes à l'équipe nationale sur le plan positif. Et je pense que c'est là où il a gagné beaucoup sur sa stratégie. Après, on a vu aussi plusieurs fois qu'il a changé de stratégie, il a joué en 4-4-2, il varie. Je pense que c'est un entraîneur qui sait ce qu'il fait. Il a surtout gagné un groupe et c'est pas un entraîneur qui ferme la porte parce que Kima Khalfal Chetti, on voit plusieurs fois, il l'appelle, il le ramène, et il est en train de lui donner goût à l'équipe nationale et c'est comme ça petit à petit. Le joueur Boudaoui on a فرحات نقدروا نشوفوا ايضا مهدي ضحاك بن طالب يعاود يولي في سي اوتر شوز كان كلمه على حاجه تري امبورطونت بن طالب كان من قبل كي كنا عندنا مشكل يعني تحدث عن بوداوي كان عندنا مشكل على وسط الميدان كيتكلم على وسط الميدان بن طالب كان يلعب في وقت مع طايدر في وسط الميدان فورمولا 2 ما خرجتش علينا ذاك الوقت والان دركا جاب غديورا سي لوي لا باز تاع ليكيب لازم
هو راهو تاكل بيتو سور دي جوار كيما شيتا ولا فيكتور اللي كحلهم واللي ثاني كان مصاب سي دي جوار هكذا دو باز اخر اللي يلعب في البريست اوسي سي ان بون جوار تري بون جوار انا صح طالبه ورجع عابد il y a de la qualité donc هو je pense parce que Guedioura il lui reste pas beaucoup donc هو qu'est-ce qu'il vise il vise un remplaçant Boudaoui c'est très bon joueur il vise un joueur sur l'avenir qui potentiellement qu'il injecte tout doucement. Maintenant, le Coupe du Monde, c'est 2 ans. Voilà, et après, il pourra. Justement, toi, qui es milieu de terrain, c'est un poste très particulier dans lequel il n'y a pas beaucoup de joueurs qui peuvent jouer à ce poste-là. Vraiment, c'est-à-dire que c'est un joueur, tu ne dois pas avoir beaucoup de déchets. Ça, le football, il n'est pas fait. Le football, il est fait par rapport à ton effectif. Tu construis un système par rapport aux joueurs que tu as. Je pense que la force de Belmadi, on a parlé de la Coupe d'Afrique. Il a trouvé la bonne formule avec les joueurs اللي كانوا عنده. Donc انت باش تعرف باللي فيغولي sa carrière complète لعبها في الكولوار pour que tu le réaxes dans le milieu en tant que relayeur parce qu'il t'apporte offensivement parce que لو كان شفت في الكوب دافريك Guedioura c'est هذاك هو لو بوست فاروق انا pour moi Guedioura في المورفولوجي ديالو وكذا ما تقدرش فاروق انا ان Guedioura sur le côté c'est pas le joueur اللي رابيد ولا كي كنت شفت ليكيب ناسيونال عباك شحال من السونتر بن عاصر وفيغولي داروهم اكثر من لي زيليي. Ils ont donné des buts, c'est des dernières passes. Et lui, c'est ce qu'il a apporté. L'équipe nationale, elle attaquait à 5, elle attaquait à 3. Oui. Elle attaquait tout le couloir. Et puis, c'est des joueurs qui sont capables aussi de revenir sur le plan défensif parce que physiquement, ils ont un volume de jeu qui est important. Donc, Anna, c'est ça. Rodoa, Lukan Belmadi, il avait vu que ce système, il ne fonctionne pas. Il aurait changé. Exactement. Mais la preuve, on avait la Coupe d'Afrique. Ça ne change pas une équipe qui gagne. Il a de la qualité. Même quand tu fais un Ounas. Oui. Non. Un Ounas, أنا كي كنت نشوف كوب d'Afrique, أنا des fois je disais, je préfère qu'il ait Ounas, ماشي Mahrez في le début. Mais malheureusement, bien sûr, qu'il y a un dek Mahrez fait le terrain, toute sa prestance, et que c'est un joueur à n'importe quel moment, يقدر يدير la différence. صحيح. Mais il y a de la qualité. باش راني نخلصوا هو المدرب هذا ما عنده حتى علاقه مع هذا المدربين اللي رانا نشوفوا فيهم. هو يخدم بالرقمنه فهمت مدرب اللي يخدم بلي داتا بلي شيفر عنده الارقام كامل تاع اللاعبين تاعو والارقام تاع المنافس. هو حسن اني الاختيار تاع اللاعبين تاعو هو اللي جعل هذا المدرب يروح بعيد. خاصة شفنا في لافينال تاع كوب دافريك مع السنغال وين احسن قراءة المنافس يعرف اللي فهمتني لادفيرسير كومون لا مانيير دو جوي كيفاش كومون لا مانيير دو فير سورتير لا بال من لا ديفونس. Il a vu Koulibaly et Waké à droite. Waké à droite. Koulibaly حط له بونجاح وواقي حط له بالليلي وين لا بيرتوربي لادفيرسير ما عرفش كيفاش يخرج على غوش على دروات ولا يرمي الكرات طويله. هذا هو بالماضي هي حسن قراءه. وباش تحسن قراءه المنافس لازمك تكون مطلع على الكره الحديثه. الكره الحديثه هي كره الرقمنه فهمت. كرة الرقمنة الناس راهي عندها une cellule d'analyse et de recherche سامحني une cellule d'analyse et de recherche في الستاف تكنيك تاعو. هذا الإنسان هذا بعيد كل بعد على هذا. معك بصح كي تشوف les gens اللي قبل تبدا لا فينال كان كنا نقولوا pour vous شكون راح يتباع هاد لا فينال جامي. الناس كاع كانت تقول بلي السنغال مي سي فو. نو افون بالماضي الناس كاع كانت تقول علي لوزيتش. لا بصح ما فهمتنيش فاروق. انا نهضر على لا فينال نهضر على بالماضي. واحد ما كان داير بالماضي اونترينور الناس اللي تهضر معاه كانوا خلينا بالماضي قلت لك افون الناس كاع كانت علي لوزيتش. بصح انا نقول لك بور لو سينيغال انت كي شفت السنغال انا السنغال مون با امبرسيوني. انا السنغال جامي شفتهم خرجوا البالون من اللور وطلعوا بها لقدام. السنغال سيتي كوا يلعب طويل على نيونغ ويديفي على ماني وعلى ربي. سيتي سا السنغال. نو عندهم كوليبالي هو اللي كي انا جي ايتي بلوز امبرسيوني بار لا كوت ديفوار ولا des équipes que le Sénégal. Il y avait des pays خير من المالي très bonne équipe très bonne équipe. السنغال لا استراتيجي تاع الانترينور صافي بن ناصر كيروح لقدام لاطاك عباك شكون يرومبلاسيه في الكولوار تاعو؟ فيغولي. لا سي بالعمري
بالعمري لا لاحظتوا مد 2 كرات و3 كرات تاع بيوت البلاد. هذا هو الانسان اللي كيفاش يدير. ارجع مدافع يهاجم وبالكرات الطويله والنصف الطويله تاعو يخلق فرص في هذه العلاقات. هو كون علاقات ما بين اللاعبين. العلاقه ما بين عطال ومحرز ما كناش نشوفوها. شفنا علاقات. هذه هي الرقمنه، لان هذا الكره الحديثه هي بهذه الارقام تخلي اللاعب رقم ويتحدث عليه. نعم. وبهذا مهدي سيكون لنا حديث في كل مرة مع اقتراب موعد مباراة زامبيا عن حالة الجاهزية التامة للاعبي المنتخب الوطني. إن شاء الله معك، خاصة وأنت اللي اطلع عن كل كبيرة وساخرة. بهذا نختم. رشيد يقول انه انتهى الوقت، فرق برك فيه. لا والله شوف، عندي يعني نداء لكل الناس اللي راهي تحوس، يعني السماسرة اللي راهم دايرين بهذا الشبان تاع وفاق سطيف. راح نقول لهم الوفاق كون هذا الشبان باش يلعب القاب محليه ودوليه باش يستفاد منهم. الور سي اون بلاك سونس انتردي. هذا الشبان هذو ملك للوفاق، وهذا السماسرة وهذا لي زاجون جوار هذو سي با لا بان يعني يقدموا لهاد لي جون باسكو سون لي افيك ليكيب هذه رايحه ان شاء الله تكون هاد اللاعبين ثاني اللي راهم يجيو، ورايح الفريق هو اللي يستفاد منهم ماهيش من هذيك. هذه هي الفائده في الفريق، وليس باش ما نقولوش للبراويه. ومن بعد اللاعب راح يروح للاحتراف كيبرز، باسكو هنا في الفرق ما كانش نفس الشيء. كيلعب في ستيف، كيلعب في مولوديه، كيلعب حاجه. احنا الهدف تاعنا ان هذا اللاعبين يروحوا للاحتراف في اوروبا ان شاء الله. احنا جد مسرورين انك متواجد اليوم معنا الشيخ رضا. شكرا. وان شاء الله لا بالمثل باش ننوروا الراي العام. هذه هي حتى نعطيو كل واحد نعطيو له حقه. بالطبع. بارك الله فيك مهدي. ضحك. شكرا لك، رغم ان ما هدرناكش بزاف اليوم، مي راك تعرف شويه انا بالي ما تبعش البطوله بزاف. احنا ماذا بينا غير الاحتراف. لا مهدي معروف بلي برو بزاف المحترفين. احنا نتبعوا بزاف المحترفين، والحمد لله كل ما كانش المحترفين ماهاش شامبيون دافريك. ولكن اليوم شفنا بلي عندنا ثاني لاعبين في الجزائر، ونص الفريق اللي يلعب اللي ربح البطوله لا كوب دافريك اللي دينا بها كوب دافريك، نصهم خرجوا من الجزائر، لاعبين خرجوا منها. يعني كره القدم الجزائريه فيها كلش، فيها المحترفين وفيها الولاد هنايا. بصح هنا الفوتبول هنايا لازم نعاونوه ونعالجوه نشوفوا الشبان هذوما كيكونوا شبان نهضروا عليهم. وكيما حبيت نحيي باغ اكزومبل واحد فريد حمادي في سطيف. فريد ديزناف كل ماشي هو اللي يصور الشبان. شكون يشوف بوصوف هو شكون يشوف بوصوف نحييه بالمناسبه. دونك لازم الناس اللي تخدم اللي تخرج الشبان لازم نعاونوهم، ولازم نعالجوا كرة القدم في الجزائر ان شاء الله. مهدي قاسم شكرا لك وميرسي. ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. ان مبارك لي سيبورتور تاع البليده. لا ان شاء الله نتمناو لهم باللي ان شاء الله نردوا ليكيب هذه او مون دوزيام ديفيزيون بروفيسيونيل، يصبروا معنا. اون دي ماتش اونكور بزاف في ستادنا، ان شاء الله يكملوا يعمروا لنا ستاد هكايا، وان شاء الله نفرحوهم. واش حاب نقول لك؟ خالد يعطيك الصحه. ميرسي خويا سامي. لابروشان ان شاء الله. لابروشان ان شاء الله. ان شاء الله. احنا بدورنا نعزيو عائله بوخربه محمد اللي في وفاه محمد شوقي يسكن في قلمه. هذا يعني توفى كان راح يلعب ماتش 6 توفى 43 سنه في عمره. نعزيو العائله تاعو ونحييو جلالي بن عبد الله وولاده انيس سفريال، وايضا بن طيبه مراد وعزوق فريد. تحيه لكل الزملاء الذين سهروا معنا في هذه الحصة أقول من تقنيين، والشكر موصول لكم مشاهدين على كرم الإصغاء والمتابعة. نلتقي في فرص أخرى بحول الله.